فلت المزلو مسير كندي هفتي زلو بالميت اللي هنا هفت معاوي نبرت اللي هفتي فيلم قدام كانوا نبرت اللي كان عنها أنا فيلم عني مساق كميدي ماشي نقول فكر مكي كمزي حدا مسين دحر 100 شح كبكي كمين انت لك ماشي ياخذ لك يعني انت بتعرفش يا بقى بغم ندير فتوى كامل العينين انا كني عارف كلاب نقيد ديله ماشي ترفع انا ناتك مع كور ترفع اخلن بقى بس عامعين لنا حجنا مبريا يوم فتيقة تخلق اليوم اكل يوم كأنا بقى كواي تراي مش عارف ما نخلت أنا هفتندي مالسين كم مخل كارسي بيزنس مقبر دي حيشين أشي كده قال شو بعدين كمان سمع بقى يلا الله خارم محل فانا تصدمت كده فتي الله خارم هذا ما حد جفترات كلام قاعد حاطني أتاي تكاتنا كده تقدر فنان بجح قال قبر من لاينه لا كده سام كده سندون يقدر سلك كامل بقى عندي ما عايز نقبر مدرس كده نمحل مع اسم راح زبالة ما في الطريق نميل اللي فيلم ده وقاني فوق الجمال وا هذا نقرأ أصلا سري له كم كان يوم كويس نقول لسان سديد لنا تا نقول لسان سديد الله قال فيلم عيني كميل يعني وا ولا ريت يسوق أسرع يبقى كده أنا عاد سدلا أنت يا تبغى كنا نقرأ سان وا أنا سنة خاصة أسرع لين كذا حسب كان جنزب كم سدد كلا ينفرد لندن وين تبغى كنا نقرأ وين كتلاك الرح وعلي سخر أنت عقمل لك هذا قليل المسخير خلص كجرني كده حنا ديالو أنا أسنان ده حسب كنت أكد ما أملك دبلو 4 بس كلتا ينسدي جيسوس ديتمون كلتا مع لو مرة بعمل لما عمل كيف لايك أسأل اسم بس أسريد قالوا باسم يسوع ما عمل إذا ولا عشرة صدق العجول بس حيش كجرني كاسوس وكذا يمثل كافركم أنا مدهين على لو مسك صدق معك وين مهلوس نانك عديت متقطع مع الساعة تأسره أنت صغير له التعسو جاوب أنا عليكم قرأت زيادة رياض اللغي معي أنا قدر سألت كابناتك مع أكورد سبق زي بالله زيارة صحدق أنا يتقدر في الأخواتي ليه انت ادي هذا امن عيت الراس لا يندو لا يو تقبل ود بس حسبل اوكي تشاو كيف صبا لا حد صار غير بلا شو نعي سلام بهل دو مساعد باس لا يتسلي لا يو خوي فوتني انا لا بين خد لايك اكبر هذا مين اللي لا يندو خلاص نحلوا لنا يسمعك اخ انبري بلا تامي اللي حاوي لا بام بطول وين تروي فيلم اخير يابا دام الكتاكان سنسان الرأي لندن تفدوا مع رخندهم تفوتوا كان انا سي ابو جاتو ما قد فوتو سمينا عديت لك انا لين اخر ان شاء الله ندفوت وريدين نعيك ولا انا نعاها ان شاء الله فيلم انا مش عشان مخفل كوري انا نعيك اعتقد ما خسرنا جنزبك بيج جيم تسويت لا بتروح حريت بدنا نغيلي انا سي أنا عيد فتوى لدي خيلك قال ده سامش بيج جيم تسويت انا كنا قصدي انا دين بيج جيم تسويت انا حق معكم أتصخص أفكاري تحز مسرعت سبيل انت بخال سكال اسا بخال اخزارب كله تحمم انا كنت ناس تغني دبله لما لي كنتي يلمع عيني اها بيت انجراكو بايدينا بايدكن هذا لا تفضل اقام يلا بيبي واي طرح انا نسخن بوشتن راح انا دا قبل السوشيال ميديا مريت يلمع عيني يوتيوب او تدخل يعني يوتيوب دا وخل خلتي انا قبل لا راح وا تو غيرنا غيرنا ساعه انا لا عيون عزيز بي بعزيز بي انا نسخن بعد قال بو تجري بحكي ازبكر الله ابنا عمله دي مريم سغا ولا يبتي انا فيلم عيني انا بكل ما هزم محلل كي سغينا عيد دسخت بقى فيلم انا من دسخت انت ملي قل ما اخلتنا لكم الا حوي مدينه على ما اخلتنا اما فيلمان تتراقيمنا سي بقى عامله خسي بقى انا عي فاخ حري له زغير صلي له دبان نبل كم جام هونت لنا نيرا واو عديتم كم جام هون لا بقونت بلا كلام برو فيلمين على انت تراقيمنا بلك مالو مليونير نكون جا ميلي سلا تشقق كا حق دبلا سليت انا ما فهمت ده بدي
يا صورة فيديوهات قال فيلم سمارت يمكن تقول لنا ابزي سوشيال ميديا ابزي تيك توك قال زي كنا اب اونلي فانز قال نصح لنا تردي هلا دول ابز كنا نسرحنا اون فانز هيكونوا اونلي بقلن سرحنا كمان لو قلت فقرات زي ما بزقول بل بهالو قسم شافينا ما تودي اي انا دس بالك قبلك له ام ريدي بقى رح نبوش تخون لنا ما انت هزب خاصك ما انت ما انت ترى هذين هذا ما عندش بناتك بناتين كمان لا حجرا كده كسب انا خدك صباح نقول مرتي ودي ما بوعد انا نودايا بوش تحشنا مصدقه مين لي وا اما عتازي عندك سلعه مين اللي انت مدرب كم فيلم بس فيلم دو وقرني حتى دو نغركم تروات راح دي ولا خالد كروءه ولد الله كم غاني كنعبي كنربح حكي انا والمين اللي حويد لك جن كده ليه كان كله حر حر جيز انتهي بالمسيركا كابزا سوشيال ميديا هنطفق كلتينا بقى حضرنا واي نوت فيلم عيني حضرنا هنقبل مين اللي داخل ساكي راسك قاعد تقول طلعت غبرتي ولا دي مين لا مقرف اننا مع 3 جزم قبرني 3 جزم انا فيلم عيني اي قسمك وترامي وترن معك وا تستخام حسوم تناي جمايكا حتسدرها و تنقط مودو وا حق عندها رام انت تقعدي مني هذا ما عندي قدم دي فتخلو يشتي ما علي سبين كدر اخوا قال وترن دي حالة غير بيلي لا كسوبر ماركت هذا سوبر ماركت انا غسل الولادي فيلم عيني عبيت سيمافور تسجيرا سيمافور مين اللي شكر نعاها تصلق سبسي እግዚአብሔር ድጸሎ ጥራይ ነው ዳ ወይ ፊልም አበይ ዝክረክ ትፈልቲ አና ኮሜንት ከም ዲር ሰራይ ምን ዘራባ አበይ ጂም ከለኹ አብታም ጎላ አንግሮ ዊ ሎቭ ዩ ልክ መሰሰ ዲያ ሪሜምበር ይዝክራ የሚል ሐወ ሚል ማይላ ባግበሪያ ሐወ ተስና ሚል ማይላ አታንተ ሚል ከተካው አታዝ ወደ ሐሚም ሎ ምሰ ሚል ማይላ كنا አምላክ ከምዚ አርህርት ኤርትራዊ ስለይፍነ ثانك يو ሚል انا خلاص ما زي ساعه جربا حبش رخيب اكثر جاس لا تكحفيرو من لا تكا يا دول انا اقول بلا نوركم فيلم درد حبشه اي سوير تجا درد اخو كل يسمعني حبشه زمودات ولا دي العلزم كلن حضر مقبركم يلا حوي فالدخمه خزنت انا تزركب يا كما يزون حضر سد زرب حضر مقبركم يلا انا امني لك فيلم هي من اللي حاوي بيتسبينا فديت كارها انت عجبكم يبهلني نحن نصرخ نكابر ندير نشو ميليا يا سدا انا حساب صغير كو يلا ناكيرنا حسابي وقت انا كنا انت عارفين ما نحن بوش تخون لنا لا ازرب كنت حمل حاوي ابزي صقمي بي ግን አለ ከምድርዳ አንሲ ቤተሰብ መሆንና ሲደጋገም አለ ተጋጊ هنا كم انا رجعت بقى باقي فاميلي حيتجي واو بتم بقدمايم بس خير بقدمايم دا خصخت بال دا حاش ما مزي قدس نقرك يا بشتي ቤተሰብ يمكن عاي تمحلي ها انا ود خسر قالك يا ده حنك بوش يمكن نقرك ما سندري لا كلا زعلنا دحان ميزان انا بينام زعبو مسبيس من حوي بالماء ترى جرى مالها حوسوس انا احمد سند في برامج ده تعميرا فودكا فودكا بيرا كوكونات بيرا زراني بيرا فودكا ستلو خميلي لا انا بيرا مش يشرم تاع لك كم تكيلا شات شات اوكي قلنا تججفني خبيرة ناس تخدي تججفني ها صبوا نجار
أنا استقص نخستي خوين استفتر خوين اسمع عن سكس أكله جزاي دخين وقتها من تخون كاتا خمير حوي قرا فنان لو ما عند تحاول أنا لسه نتكلم تكبروا تدري مخنا وا أبدا حد جفت السد ليه أكله جزاي أبلا بحمل لعينك نقرأك نعي سبب كل شيء تونا عن سبب تونا أكله جزاي أقاس فلت ده جرجر كم دعبه يا أنا هم بون دعبه معاك أنا فلتني دعبه كم دعبه مش نقرأ كم أبي كني هتعمل لي ما حدش كحاجة يسرون جمه قال نقدر تعمل لي أتفهم لا بقول لك أنا مش عارف إيش نفعله كان أبي في الماين مش نجرك هتعمل لي كني والدي هتركب دام لساني خوينا همدي بفقر سبيدي زار اوكي انا تولي جازع على خلا عرضتي بس قاش وتراتهم تجي من زبعة سلسة ميت فيديو زلوا ودوا قصتي كاب جرجر بردنا عرضة مهرنيرم بكا نفع كلهم دك جرجر اب عرض بوردين يمزو مهار اول ما ازما دي ترخنير كمان ابنك الله خبيت سبي ناس خوا خليت عمل نزل لها دحن نجرك وان دا قبرا بتقاين ما لا أنا نايم اللي هو ما حارون اسكت في المعينين إيه كده هذا سا كابسيتي دينيش كاب دي أقرب أنا كوفنتريز نبر كوفنتري لاي هو قرب أخوي خبرني بني ما عاد ماكينة غير ده مثلا أي حجر عمري تعملني هذي أنا بدأ مكينا نعرف هذا مني مسموت كم صار كم زيل كمان كنا قاعد متسني بفوتو عارك لنا بعدي زورك يا أوكي ميلنا لا تقبل لا تزوره هاي دي ملو من اللي أبنا عارك جيم فلتنا أو أنت كيري نفيل ما ديت مرعوة طوال زعك You know me, I am the king. Yes, we know immediately. I'm bro. أنا. comment section دي خاطر إذا الله خميلي هم أنا قرر ولا أنت صحافك. هذا قلت له تعرفوا. يقرأ لي قبلها ها. ودقاش عركي I know. والحمى ميلي أتعميو بالله. أنت من كذا كان. تهابني هاي تهابني ميلي يسمع عندك حتى نجم مرتمعت فيلم مسمتك انت مقبرك انا فيلم مسمتني مجمرة مع انتي تلفم تبينا خوفا بلا مسحمكم يتكسر بيه محسكا امتى حس اما اكورا بحقوقها كسر مسحم كيادو ايوه أنا سرعت غير سعمان برنتين تاسنا سرعت غير سعمان أنت أنا أبا سنة سرعت ميلي فيلم دنقل ديابل خلو دنقل هو نعم شاري نقوله عسى قبل كاين نفع تديوم من الحكم نعيد دنقل يا يس ماشي أبي تيم قال لنا فيلم ماري خيرناتك انت يدبل فيلم مع قراري أتوني شلا سيف زبل صحيفة مرس أنا خطو تبلكوس دفسة اللي قال يلا أنت بدي بقى عسى كنت يقول لهم دليم كان قريب من فيلم بناتك بعده فيديو فطير هاي حاجة اسكندينا يا فيلم عيني زانك أنا نحكي تخيل بقى مخلك حجي وديك وتأخذ لا نسوي أفريقيا عندنا لنا وش بك حالك فتني شو بك أبرخ لي أبي تاخد فيلم بيتنا تم ده بس احنا بوت مرتي
فيلم أبيت بيب واي تليفون مسدي تركت من العني رأيه ندوا ما هنجن سمعت في انستغرام كده تاي برايفت غير كيف فولو انك خالي تقبل الناس كذا ما أسفل ويلكاني فيجر كفر ويلكاني لها مالتي نمبر كيس بناتي نمبر كذي دل كان عا 5 ملي نمبر كيس سدل انت مسلون على تخرو اني اللي دخل بها بقر دولار اذن تعال مثل ميامي يدلو خديت موت ما يعمل دخل لها يا لا بس حرام مخصوص من زغل رغب كتخونا بك ذكر اكل على خاروري المعيني ابيت بروميس باتولين راح بروميس يو منو وازي عملوها حقي سيريسلي بحكي اوكي ها معس لا في المدى بزح دخامه يد لك اني اكل ما عندك في لا درس غير ما تاسك تقص ما تقبر قطيني نقول نطيح خد قبر مو ساعد ماني معس نراها في ماشي حجكو زور حجكو يطعمن حقيشي ورحملو يلو لا ورحملو الكاي اقعد من حوي يجيش الله ناي ما عاد قد جيش دلاي صباح ناي مشت دحر واحد عامل له هلوري ونزل مستنارك انداسه كده صنح للكيف يود تنعنا نورمال من اللي توها هيدا كان اللي ودحاو بغاني مش انت خيقل ايوه هذا هذا ذيك ما انا كنت طفل ولا لا انا اللي انا زوجين حدا معي وسيل كان اللي عرقه حدا ولد اللي بعد في المعين انا بجا ولد اللي بس خمر ولد اللي بقى حال انت ودي ما حاجه دخمت حجر عمري وترني ولا كاي ما كم دو ترك دي ما عين بري زي وترني ما نسي عمود كاتلني كميري يمسك لك اصلا كان بتطرح لها لا مالتي بعد زام السرا امنا خمير وترك غريكي توترني صح ايه ما شو كان ما لو مش داخل لي انا يكون لو صباح برنامج ما بحكي حجم بجانا عابد حجم لا يفلو قاعد ما عندي ودي يا تاميلي ما اعرف ندري وديك ما بحكي ولا لندن على حجم لك زي الخدام اللي ما عاد قلت لندن عندي موضوع ماكينه بمنتهى الرغبه انها بالنورمال ده وراس ببروتكشن بعد تنس كبا حد كبا ممبرز كبر حسبني بقى قبل برخليتي I love you ملي الله بيت فيلمين بقى هذه فيلمين ده عم دور ده انا هاي تخيل تركز ليتو هاينا باي ما في معانا كمان بقى ترى لينا وش صحافه لي بقى دول الكيشي بيبي باي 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 ثانك يو فيلم عيني يو ويلكم بيبي عايده بزح قرب بزهني فدلني خاكو حرخي ولد كان عباو عابد انا سكفتوك معك بقول التحن ولا نميل لكم انت يو انا سبيت خيا بحان بيبي طلع دحاني طلع بك ما عندك في ميل عرك اكد ما املك انا في ما ولا عميسك ولا شدش عم التعسر ولا ديك انت ودك كده سبيتك يا ولد الله وكا ولا أكد ما أملك أنا تقول حاجة عبير الله ولا دي تيسخا مدينة عالم ولا تعصروا كلتيهم أنا تقول حاجة عبير تودي فيلم عديت متبلك الله كرر أبي وتوري جالا غير أبدا نعرف برهامي لي اللي جالا كرر أبي برازر يا بصلو أبا لمو بالله بصلو فيلم بمن تاينا نقبر ميلي بمن تاينا نقبر جدا معسى